السلام عليكم. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نتناولوا الدرس ديال الحساب التكاملي نظرا للاهميه ديالو، خاصه في الشابتر ديال التحليل. اذا بطبيعه الحال فهو كيخص جميع الشعب العلميه، خاصه شعبه العلوم الرياضيه وشعبه العلوم التجريبيه بمختلف المسالك ديالها. اذا اولا غادي نحاولوا نديروا واحد الخلاصه للدرس بالاضافه لبعض التمارين التطبيقيه. اذا بما اننا غادي نقسموا الدرس على اجزاء، اذا في الاول غادي نحاولوا نديروا تمارين تطبيقيه بالاضافه للدرس، ثم بعد ذلك غادي نطرقوا للتمارين اللي خاصه اللي كاينه في الكتاب المدرسي، لا بالنسبه لشعبه العلوم التجريبيه ولا بالنسبه لشعبه العلوم الرياضيه. اذا غادي نبداو دونك على بركه الله. عندنا الحساب التكاملي. إذا أول حاجة نعرف التكامل شنو هو، غنديرو تعريف، غنشوفو تعريف ديال التكامل. إذا لتكون اف ولا نكتبو تكامل دالة متصلة على مجال إي. بطبيعة الحال من العلم نلاحظوا بأن الشرط ديال الاتصال شرط ضروري. إذا تكامل دالة متصلة على مجال إي. إذا غنكتبو تعريف: لتكون اف دالة متصلة على مجال إي و A و B عنصرين من إي، بمعنى من المجال إي. فوالا. إذا هاد القيمة هادي التكامل كيفاش كنرمزو ليه؟ إذا هاد القيمة، هاد التعبير هذا B بليتو A B f دو x ضارب d دو x. إذا هذا التعبير هذا يسمى ولا يقرأ تكامل دالة f من A إلى B، من A إلى B. إذا هذا هو التعريف ديال التكامل. لاحظوا بأن خص تكون أولا دالة متصلة على المجال إي و A و B عنصرين من المجال إي. إذا هذه الكتابة هذه لتكامل هكا نسمي هذا من A إلى B f دو x ضارب d دو x، يقرأ تكامل دالة f من A إلى B. أو لا بمعنى آخر اللي بغينا نحسبوه، إذا غنكتبو من التعبير بحال هكا. دونك تكامل A تال B ديال f دو x فوا d دو x، هذا كيساوي لي بحال هكا واحد f كبيرة دو x b a، اللي هذا بطبيعة الحال كيساوي f ديال b ناقص f ديال a. فوالا. يعني هاد الكتابة، هاد التكامل، هاد القيمة هذا، يعني هاد العدد هذا كيساوي هاد القيمة هادي، بحيث هاد f هادي، حيث f كبيرة دالة أصلية للدالة f على المجال إي. فوالا. إذا هكا نكونو عرفنا التكامل ديال دالة متصلة على مجال إي. فوالا. إذا بما أن هاد العدد هذا اللي كنرمزو ليه بحال هكا واللي يعني بحال هكا يقرأ تكامل دالة f من A إلى B، وكيساوي هاد القيمة اللي هي دالة f كرون f A B اللي كتساوي f ل B ناقص f ل A. إذا هذا العدد هذا هو تكامل دالة f من A إلى B، حيث f هي الدالة الأصلية للدالة f على المجال إي. إذا هذا هو التعريف ديال التكامل. بما أننا خصنا ضروري نكونوا راجعنا مزيان الشابتر ديال الدوال الأصلية، لأن هنا غادي نركزو بزاف على الدوال الأصلية ديال دالة معينة، وراه عندنا يعني الطرق باش كيفاش شفنا الدوال الأصلية كيفاش نديرو المفهوم. إذا هذا التعريف ديال التكامل فقط. إذا غنشوفو مثال، غناخدو مثال هذا الطريقة فقط. إذا نديرو مثال. إذا السؤال غيكون بحال هكا: مثال، احسب تكامل إي مثلا. إذا تكامل باغ اكزومبل مثلا من 0 ل 1
ديال اكس وكاري تساوي بلس اكس دي دو اكس. فقط الاشاره هذا الرمز دي دو اكس راه مهم، حيت الا ما درناش هذا الرمز دي دو اكس راه هذا الكتابه ما عندهاش حتى شي معنى، لان دي دو اكس راه مهم. شنو هو الدي اكس؟ الدي اكس يشير بان المتغير في التكامل هو اكس، يعني من بعد غنشوفوها في التمرين الاخرين. يعني هاد دي اكس بمعنى راه التكامل ديال هاد الداله متعلق باش بهذا المتغير، يعني المتغير في التكامل هو اكس. فوالا دونك حنا غنحسبوا هاد التكامل هذا بنفس الطريقه اللي نحاولوا نجبدوا الداله الاصليه ديال هذا، غندير بحال هكا. فوالا واضح بان الداله الاصليه هذا هو الحدود ديالنا. دونك الداله الاصليه ديال اكس وكاري بطبيعه الحال هي 1 على 3 اكس اس 3، والداله الاصليه ديال اكس هي 1 على 2 اكس وكاري، تكامل من صفر حتى لواحد. وهنا هذه هي اف اللي عندي. دونك غنجي نعوض عليها. دونك تعطيني الصوره ديال 1 على 3 يعني في 1 زائد 1 على 2 في 1 ناقص هذه اللي هو صفر كلها غادي تعطينا 0. دونك هي 1 على 3 بلس 1 دومي اللي هي 5 على 6. فوالا اذا هذا فقط مثال باش نعرفوا كيفاش كنحسبوا التكامل. اذا لاحظوا هنا بمعنى هاد الداله اف هذه هي هذه اللي عندنا، بمعنى هي الداله الاصليه ديال هذه اللي عندنا. اذا هنا الدواء الحدود ديالها واضح، الدواء الاصليه ديالهم. وكنحسب الصوره ديال هذا، حطينا اف لواحد كنعوضوا هنا ناقص هذا اف دو بي موان اف دو ا، وبالتالي نحصل على التكامل ديال الداله. هذا مثال. ناخذ مثال ثاني. مثلا نحسبوا التكامل. مثال مثلا ناخذ تكامل على جي. تكامل مثلا ناخذ باغ اكزومبل 1 مثلا 2 ناخذ راسين اكس بلس 1 دي دو اكس كمثال. اذا هنا واضح. اذا هنا غنعطيو الداله الاصليه ديال جذر مربع اكس زائد 1 اللي هي معروفه. اذا هنايا الداله الاصليه اللي بغينا نلقاو يمكن نكتبوها بحال هكا 1 2. هنايا هي اكس بلس 1 على بويسونس 1 دومي، فوالا فوا اكس بلس 1 بريم دي اكس. اذا ما بدناش نخدموا الطريقه هذه. اذا هذه تكتبات على شكل يو بريم في يو اس ان، وعارفين الداله الاصليه ديالها هي يو اس ان زائد 1، لان الداله الاصليه ديال يو بريم في يو اس ان. الداله الاصليه ديالها هي يو اس ان على ان زائد 1 اسمها كونستونت هنايا. دونك هنايا الداله الاصليه ديالها اللي واضح بانها هي اكس زائد 1 بلس 1 على 2 ان زائد 1 على ان زائد 1. فوالا 1 2. اذا هادشي راكم شفتوا الداله الاصليه. دونك هذه غتعطيني 3 على 2، دونك هي 2 على 3، وهذا غادي يعطيني القيمه اكس زائد 1 بلس 3 على 2. فوالا 2 1. وهنا بنفس الطريقه، يعني غادي نحسبوا نفس الطريقه. غادي ندير الصوره ديال 2 نعوض هنا ب2 ناقص الصوره ديال 1 ونحسبوا نعطيو التكامل. يعني واضح كيما درنا هنا. غتعوض هنا ب1 على 2، غدير الصوره ديال 2 هنا ثم ناقص الصوره ديال 1. اذا عمليه حسابيه. فوالا اذا فقط يكفي اعطاء الداله الاصليه، يعني خصنا نوجدوا الداله الاصليه. من بعد كيبقى تطبيق. كدير الصوره ديال هذا ناقص الصوره ديال هذا وتحسب. فوالا ناخذ مثال اخر. مثلا نشوفوا التمرين. اذا غناخذوا مثلا مسألة التكامل كمثال ك. مثلا او كاري او اس 3 مثلا ناخذ ln ديال على بويسونس 3 سور اكس دي دو اكس. فوالا اذا هنا المطلوب هو حساب التكامل ك من او كاري اللي هو او اس 3 ديال ln 3 يعني اس 3 اكس على اكس سور دي دو اكس. اذا هنا المطلوب هو خصنا نلقاو الداله الاصليه ديال ln على بويسونس 3 دو اكس سور اكس. اذا هو المطلوب. اذا هنا غادي نحاولوا نحددوا الداله الاصليه باستعمال القواعد ديالنا. دونك هنايا كان الا بغينا نحددوا الداله الاصليه ديالنا نجيو نحسبوا هنا، يعني مباشره نكتبوا التكامل نحطوه بحال هكا
او كاري بلس 3. لاحظوا هنا عندي علاقه بين هذا وهذا. اذا شنو غندير هنا؟ واحد على اكس نقسمها فوا ال ان على بويسونس 3 دو اكس فوا دي دو اكس. علاش؟ لان لاحظوا هنا علاش قسمت هنا؟ ماشي هكاك بشكل عشوائي، ولكن هاد كاين علاقه بين ال ان وواحد على اكس. اذا هنا كاين علاقه بيناتهم واضح بان هذه كتمثل المشتقه ديال ال ان. اذا نكتبوها بحال هكا او كاري او على بويسونس 3 هذه هي ال ان دو اكس بريم ضارب ال ان على بويسونس 3 دو اكس دي دو اكس. بما انا كنحاول نجبد الخاصيه هذه اللي راه مهمه بزاف. ها اذا هنا حاولت نكتب هذا الداله على الشكل اي بريم في اس ان، بحيث هنا في هذه الحاله هي ال ان وان هي 3. بما ان انا شنو كان عندي هادشي على اكس. اذا حاولت نقسم هذا باش نجبد هذه العلاقه اي بريم في اس ان. اذا لاحظوا هنا حيت كاين علاقه بين هذا وهذا. اذا الا درت الاشتقاق لهذه راه كتعطيني هذه. بما ان هذه يمكن لها تكتب على هذا الشكل. فوالا. اذا هو عارفين الداله الاصليه ديالها هي مباشره تبقى القاعده هي اس ان على ان بلس 1. دونك هي ال ان بلس 1 دونك 4 سيور 4. فوالا او كاري ان على بويسونس 3. ونفس العمليه غادي نعوض هنايا هو على حسب المشكله هذه صافي. فوالا. لاحظوا هنا استعملنا عندنا كاينه علاقه بين الوسط والمقام. يلاه قسمنا هذا باش هذا يعطيني بريم ديال هذا باش نحاول نجبد هذه. وهذه راه عندنا مهمه بزاف الدوال الاصليه. اذا هنا فقط يبقى نحسبوا هذه القيمه هذه بنفس الطريقه التطبيق. اذا اون فوا كنلقاو الداله الاصليه راه صافي كيبقى عندنا غير التطبيق. يعني نحسبوا الصور ديال العدد الداله الاصليه للقيمه. دونك هنا حتى لو نحسبوا اذا ناخذ واحد على 4 عامي. هنا غندير ال ان ديال بلس 3 على بويسونس 4 موان ال ان ديال او كاري على بويسونس 4 ونحسب. دونك هي 1 على 4. عارفين ان هذه ال ان بلس 3 هي 3 ال ان ديال او اللي هي 3 ناقص هذه 2 ال ان ديال او اللي هي هنا في بويسونس 4 موان هذه ال ان ديال او كاري هي 2 ال ان ديال او هي 2 موان 2 على بويسونس 4. ثم ذلك نكمل العمليه الحسابيه. اذا التطبيق فوالا. اذا هذه هي الطريقه لتحديد لحساب التكامل باستعمال الداله الاصليه. اذا طريقه مباشره. فوالا. دونك نحاولوا نشوفوا واحد التمارين يعني كذلك دائما في اطار التطبيق ديال الدرس. غادي نشوفوا تمارين من الكتاب المدرسي. الكتاب المدرسي الخاص بالعلوم الرياضيه. غادي نشوفوا تمرين رقم باش نشوفوا مثلا تمرين نديروا بعض التكاملات في تمرين 5 صفحه 296. فوالا. يلا نشوفوا هنا. إذا عندنا تمرين 5 صفحة 296. إذا هنا الكتاب المدرسي شعبة العلوم الرياضية. فوالا. يعني نحاولوا نحسبوا التكاملات. غنكتبوا التكامل الأول لأن هو اف 1. دونك السؤال يقول احسب التكاملات التالية. إذا بالنسبة ل اف 1 أعطونا التكامل دونك من دونك 1 تاع 2 دونك 1 تاع 2 ديال 1 على اكس اكسبونسيال دو 1 سور اكس ديال اكس. فوالا. إذا نطلبوا حساب التكامل من 1 سور اكس كاري 1 سور اكس au carré. Voilà. 1 sur x au carré fois exponentielle de 1 sur x d de x. L'intégrale de 1 à 2. إذا نطلبوا حساب التكامل. إذا هنايا خصني دائما نرجع
القواعد ديال الدوال الاصليه كيفاش كنحددوهم. اذا شنو عندي هنايا؟ عندي هنا اكسبونسيال. اذا غادي نمشي للقواعد ديال الدوال الاصليه الخاصه بالدوال القواعد ديال الدوال الاصليه الخاصه بالاكسبونسيال. شنو كنعرف انايا؟ الداله الاصليه ديال يو بريم او اس يو. الداله الاصليه ديال هذه راه هي ليكسبونسيال ديال يو بليس اون كونستونت. هنا اللي ما راه كنديروهاش لان كنخدم في مجال معين بليس واحد ثابته. اذا الداله الاصليه ديال يو بريم في ليكسبونسيال ديال يو راه هي ليكسبونسيال ديال يو. فوالا. اذا حنا شنو غنديرو؟ غادي نحاولوا هذه الكتابه هذه نكتبوها بحال هكا يو بريم في ليكسبونسيال ديال يو، بحيث يو عندي هنايا هي واحد على اكس. هذه هي واحد على اكس هي دونك يو عندي هي 1 سور اكس. اذا القاعده شنو كتقول؟ خص هذه اللي غتكتب هنا خص تكون هي يعني بريم ديال هذه القيمه هذه اللي عندي هنا. اذا داكشي اللي غندير شنو غنجي ندير؟ غادي نجي نكتب التكامل ديالي كما هو 1 2. كنجي هذه غنحيدها ونعوضها باش بالبريم ديال هذه باش نكتبها بحال هكا. اذا هي 1 على اكس وندير بريم هذه بحال ما كايناش. من بعد غنشوف ليكسبونسيال دو 1 سور اكس فوا دي دو اكس. فوالا. اذا شنو درت انا؟ خديت نقلب على هذه القاعده بطبيعه الحال الا ما تخرج. دونك غنحاول هذه هي 1 على اكس. دونك شنو غنكتبها؟ خص هذه تكتب على شكل اي بريم في ليكسبونسيال ديال يو باش تعطيني الداله الاصليه ديالها هي هذه. دونك غنحيد هذا وبلاصيتو باش بريم ديال يو اللي عندي هاهي. دابا غنشوف واش فعلا هادشي صحيح اللي درت ولا لا، واش كاين التساوي ولا ما كاينش. الاجتهاد خلي 1 على اكس بريم راه واضح هو ناقص 1 على اكس وكاري، ولكن انا ما عنديش انا ناقص. اذا باش غنحقق انا التكافؤ غنضرب هنا بواحد ناقص باش تبقى العلاقه صحيحه. الا شقينا هذيك هي 1 على ناقص 1 على اكس وكاري مع هذا الموال اللي عندي هنا غنرجع ل 1 على اكس وكاري ديال العلاقه تكون صحيحه. فوالا. والداله الاصليه ديال هذه هاني كتبتها دابا على الشكل اي بريم في ليكسبونسيال ديال بي، وبالتالي فالداله الاصليه ديالها واضح هي كيبقى القاعده بطبيعه الحال هي ناقص. دابا نعطي الداله الاصليه نحيد التكامل دونك هي ناقص يو ناقص ليكسبونسيال ديال يو في هذه الحاله هي 1 على اكس. فوالا. هنا 1 حتى 2 سي بون. فوالا. ونحسب التكامل ديالي بطريقه يعني واضحه، يعني راه باين التطبيق العددي راه باين. اذا غندير الصوره ديال 2 ونخرج واحد ناقص، نعمل هنا بناقص ناقص شوف وندير او اس 1 على 2 ناقص او. فوالا. اذا ناخذ كيفاش؟ اذا كنحاولوا دائما نستعملوا القواعد ديال الدوال الاصليه اللي عندي فقط. اذا يعني باش نحسب التكامل لا بد ما نلقى الداله الاصليه، وخصنا نعرفوا مزيان كيفاش نحددوا الدوال الاصليه، وراه عندنا قواعد باش نحددوا. دونك نمشيو للتكامل مثلا ناخذوا التكامل مثلا ناخذوا مثلا تكامل رقم 7 F7 F7 تكامل F7. دائما نتبع التمرين نديرو التكامل F7 باش نشوف فيه هذه قاعده اخرى خاصة الدوال الاصليه. اذا F7 كيقول لي F7 هو انه نسبه التكامل هو تكامل من 1 حتى 2 اس بي 1 exponentiel de p cos ln de x sur x dx. فوالا. إذا مطلوب هو حساب التكامل من 1 حتى 2 اس بي كوس ال ان اكس سور اكس دي دو اكس. فوالا. إذا هنايا خصنا نشوفو مزيان يعني كيفاش غنلقاو الدالة الأصلية. إذا لاحظوا عندنا شنو كنلاحظ؟ عندي مركب دالتين، عندي هنا جيرو اف كوس مع ال ان. إذا هنا مباشرة غادي نبقاو نفكر فاش في مركب دالتين. إذا شنو غنديرو؟ إذا هنايا غادي نحددو أولا الدالة الأصلية هي الأولى، نشوفو باش نحدوها. نلاحظو هنا غادي نفكر مباشرة في مركب دالتين، الدالة الأصلية ديال مركب دالتين. إذا غادي نجي هاد كوس اللي عندي ال ان دو اكس سور اكس. دونك هنايا دائما هاد لاحظ بأن كاينة علاقة بين هذا وهذا، يعني إلا قسمت دابا إلا درت 1 سور اكس بحال هكا، هذا نقسمو نخليو غير هاد الدالة هنا. إذا 1 على اكس هو كوس ال ان
دو اكس غنجي دابا. لاحظوا كاينه علاقه بين هذا وهذا. اذا هذا يعني هذا سنا ال ان يعني المشتق ديال هذه الوحده على اكس، يعني بحال هكا. نعوض هذا باش بال ان ديال هذه بريم فوا كوس ال ان دو اكس. فوالا. اذا قسمنا المقام خدينا هذه يعني غير واحده على اكس كوس ال ان. اذا هنايا الا كاينه علاقه بين هذه وهذه راه باينه، راه ليها خاصيه ديال مركب دالتين. اذا هذا الواحد على اكس هو ال ان اكس بريم. فوالا. دابا نجي هذه الداله الاصليه هي واضحه، هذه جيرون اف. اذا الداله الاصليه ديالها غتكون لي بحال هكا. الا بغيت الداله الاصليه نجي نحسبها دابا هنا. نجيب التكامل ديالي. دونك هي واحد او اس بي نقسم كيما هكا كما درت. دونك هي ال ان دو اكس بريم فوا كوس ال ان دو اكس دي دو اكس. هذه مباشره كتساوي الواحد الداله الاصليه ديالها هي جيرون اف. اذا هذه هي بريم وهذا الداله الاصليه ديال الكوس بطبيعه الحال هي سين. كدير انت الداله الاصليه غير ديال الكوس هنا وزاو هذه الداله اللي هنا اللي هي اف كتبقى بلاصتها. يعني الداله الاصليه ديال الكوس مين فوا تكتبها اي بريم كوس ولا سين ديال اي راه كدير الداله الاصليه غير ديال هذا الكوس هذا ولا ديال السين هنا ولا السين ولا يعني ديك المهم هنا. اذا الداله الاصليه ديال الكوس هي سين. ونجي نعوض دابا. اذا الداله الاصليه غتكون بحال هكا. اذا هي سين ال ديال اكس فوالا او اس بي واحد. فوالا. بما ان درتي دابا الاشتقاق لهادي راه غتعطيك هادي. فوالا. إذا استعملنا مركب دالتين. إذا لاحظ بأن كاين علاقة بين شنو درنا هنا؟ هذه وحدة على إكس درنا لهنا. لاحظ بأن كاين علاقة بين هذه وهذه. بما أن هذه هي الاشتقاق ديال وحدة على إكس. هي ال إكس بريم هي وحدة على إكس. غتقسم المقامات يعني غتحاول تقسم بحال هكا. هذه وحدة على إكس هذه غتعوضها يعني بهذه بريم في كوس ديال هذه. إذا ملي كتبتيها بحال هكا راه إلا عندنا بحال هذه راه هي الدالة الأصلية هي جيرون اف. بما أن الدالة الأصلية كدير غير الدالة الأصلية ديال الكوس اللي هي سي ديال ال ان. ودابا نحسبو التكامل ديالنا. اذا يساوي هي سين ال ان ديال او اس بي ناقص سين ديال ال ان ديال واحد. فوالا. اذا هذا ال ان مع اكسبونسيال ديال بي سين بي هو زيرو وهنا السين هذا ديال زيرو سي زيرو. فوالا. اذا اعتقد انه واضح. يكفي فقط غير باش نوجدو الداله الاصليه. ولا كاينه الداله الاصليه تقريبا راه كاين يعني التكامل كيبقى لنا فقط العمليات الحسابيه. فوالا. إذا هذه فقط يعني بعض التطبيقات الدرس. من بعد إن شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا مزيان بعض المسائل نتعلمكم مزيان الدرس. إذا غادي نحاولوا نكتبوا هاد التمارين اللي قلنا وتحاولوا تفهموهم يعني باش مرتين إن شاء الله نديروا التصحيح باش تقارنوا مع الجواب ديالكم مع التصحيح اللي غنديرو. اذا هنايا بالنسبه للتكامل اف جوج دونك اف 2 تكامل اف 2 فوالا. اذا المطلوب هو حساب التكامل هذا 0 بي سور 2 دونك سين 2 اكس اكسبونونسيال ديال كوس كاري اكس دي اكس. فوالا. ثم كذلك تكامل اف 6 هذا اف 6 تكامل او à la puissance 3 او à la puissance 4 ديال دي دو تي المتغير هو تي دي دو تي على تي ال ان كاري دو تي. فوالا. كذلك تكامل اف 8 التكامل او à la puissance 3 او à la puissance 4 ln de 1 plus racine de x sur x plus racine de x d de x. Voilà. إذا فقط نديرو غير ومن بعد إذا بالنسبة
التلاميذ ديال العلوم الرياضيه اللي راه عندهم مكتب يعني لا داعي باش يدخلوا هاد التمارين هادو لان عندهم تمرين مكتب فقط. بالنسبه للشباب الاخرين مثلا العلوم التجريبيه ولا يحاولوا ينقلوا هاد التكاملات باش ملي نصحوا ان شاء الله يقارنوا الجواب ديالهم مع التصحيح اللي غنديرو ان شاء الله. اذا اف جوج صفر تلبي سور دو سين دو اكس اكسبونونسيال ديال كوس كاري اكس ديال اكس. اف 6 تكامل او اس 3 تال او اس 4 دي دو تي على تي ال ان كاري تي فوالا. و اف 8 هي اكسبونونسيال ديال 3 تال اكسبونونسيال ديال 4 ال ان ديال 1 بلس راسين دو اكس سور اكس بلس راسين دو اكس دي دو اكس فوالا. غنشوفو بعض الخاصية إذا غنشوفو التكامل والعمليات بطبيعة الحال الحسابية. غنديرو التكامل والعمليات جوج التكامل والعمليات. غنديرو التكامل والعمليات. ولتكن اف دالة متصلة إذا غنديرو لتكن اف دالة متصلة على مجال ا بي. لتكن اف دالة متصلة على مجال اي و ا و بي عنصرين و ا و بي و سي عناصر من المجال من اي و ا و بي و سي عناصر من اي. إذا إلا بغينا حنا القاعدة الأولى التكامل من ا حتى ل ا ديال واحد الدالة اف اكس دي دو اكس. إذا واضح بأنها هي صفر لأنها تعطيني اف ا ناقص اف بي حيث اف هي الدالة الأصلية ديال الدالة اف. إذا واضح بأن التكامل من ا ل ا هو صفر. كذلك عندنا التكامل مثلا ديال إلا خدينا ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس راه هو ناقص. إلا عكسنا لي بور ديال التكامل غتعطيني بي ا ديال اف دو اكس دي دو اكس. إذا سي فاسيل باش نلقاو البرهان ديالهم يعني راه باين شي حاجة يعني اللي يطلب بزاف د المجهود. إذا التكامل من ا ل ا هو صفر. وكذلك التكامل من ا ل بي إلا عكسنا لي بور ديال التكامل هو ناقص بي حتى ل ا ديال اف دو اكس دي دو اكس. فوالا هادو علاقات فقط العمليات الحسابية. كذلك عندنا علاقة مهمة بزاف إذا علاقات خاصة بالتكامل. إذا التكامل إذا بغينا التكامل مثلا ا هنا بي وخدينا واحد النقطة هنا سي. إذا التكامل من ا ل بي هكا باش لكم اف دو اكس دي دو اكس راه كيساوي التكامل من ا ل سي يعني اف دو اكس دي دو اكس زائد تكامل من سي ل بي فوالا ديال اف دو اكس دي دو اكس. فوالا هادي علاقة شار خاصة بالتكاملات. فوالا دونك هادي علاقة شار خاصة بالتكاملات. بما مثلا بغيت نحسب التكامل مثلا من ا ل بي. إذا كناخذ واحد النقطة هنا. إذا غادي نمشي التكامل من ا ل بي هو التكامل من ا نحو سي زائد التكامل من سي نحو بي ديال اف دو اكس. كما أنه تقدر تكون نقط أخرين يعني مجموع مازال غنشوفوها التمارين. إذا هادي علاقة شار خاصة بالتكاملات. يعني التكامل من ا ل بي يمكن ناخذو هو التكامل يعني نقسمو هو التكامل من ا ل سي زائد التكامل من سي ل بي. إذا لاحظت سي هنا سي. فوالا إذا مثلا غادي حنا نحاولو نديرو مثال على علاقة شار خاصة بالتكاملات. نديرو واحد التطبيق. إذا السؤال نحاولو نحسبو هاد الجملة هادي.
غنديرو مثال داخل هذا الشرط. مثال نحسب التكامل التالي جي مثلا تكامل مثلا ناقص بي على جوج اللي هو بي ديال سين القيمة المطلقة ديال إكس دي دو إكس. إذا مطلوب هو حساب التكامل هذا من ناقص بي على جوج اللي هو بي ديال القيمة المطلقة ديال سين إكس. إذا هنايا باش نعطي الدالة الأصلية ديال السينوس فهو واضح أنه عندنا القيمة المطلقة، يعني خصني نحيد القيمة المطلقة. وباش أنا كنحيد القيمة المطلقة عندي جوج حالات، يعني إلا كان هذا موجب بطبيعة الحال فهو يعطيني سينوس إكس، وإلا كان سالب غادي يعطيني موان سين إكس. إذا بما أن خصني نعرف الإشارة ديال هذا في المجال ناقص بي حتى بي على جوج، إلا شنو غندير؟ غادي نديرو واحد يعني دائرة متوازية بالنسبة للإشارة، الإشارة ديال سين فوالا نديرو الإشارة ديال سين على هذا المجال هذا باش نشوف فين موجبة وفين سالبة، يعني القيمة ديال سين إكس. إذا حنا غنستعملو دائرة بحال هكا، هنا ناقص بي على جوج بطبيعة الحال، هنا صفر بي على جوج تلك، يعني ناقص بي على جوج تلك. إذا هنايا كنعرفو بأن السينوس موجب على المجال صفر بي وسالب على المجال تالي هنا، يعني غادي يكون لي موجب زيرو بي، يعني في هذا القوس موجب وفي هذا القوس سالب. إذا شنو غندير هنايا؟ إذا في المجال ناقص بي إذا غندير بحال هكا، لاحظوا في المجال ناقص بي حتى لصفر السينوس مالو سالب. إذا غندير بحال هكا، لاحظوا واش بيكون هنا إكس غندير هنايا عندي ناقص بي على جوج حتى لبي. إذا غندير هنا سين إكس. إذا هنا بطبيعة الحال كاين عاد ملي بيان سور في بي على جوج فوالا، بمعنى بين ناقص بي على جوج حتى لصفر. هنا كي داير السينوس غندير هنا غنزيد هنا صفر من ناقص بي على جوج، إذا كذلك طو سينوس بي على جوج كاين هذا صفر كاين هذا هنا زيرو. دونك هنايا إذا السين كاين عاد هنا في الصفر في هذا المجال وكذلك في بي بيان سور. دونك هنايا من ناقص بي على جوج حتى لصفر السينوس سالب، ولكن من صفر حتى لبي السينوس موجب فوالا. وكاين عاد بطبيعة الحال هنا في صفر وفي بي كذلك. إذا هذه الإشارة ديال السين على المجال ناقص بي على جوج حتى لبي، بمعنى في هذا القوس هذا من هنا لهنا راه السين سالب، ولكن في صفر بي راه موجب فوالا. إذا هذا هو الدور ديال العلاقة الجبر، يعني غنقسمو التكامل. إذا إلا بغيت أنا التكامل من ناقص بي على جوج حتى بي، لأن غادي يكون تكامل من ناقص بي على جوج حتى لصفر ثم من صفر حتى بي فوالا. إذا غتعطيني هذا التكامل هذا من ناقص بي على جوج، يعني دخلنا نقطة صفر هنا سي زيرو ديال القيمة المطلقة ديال سين إكس ديال إكس زائد تكامل عاوتاني مناش من صفر حتى بي ديال سين إكس القيمة المطلقة ديال إكس فوالا. ناقص بي على جوج حتى بي بما أننا سالب ومن صفر حتى بي فالسينوس كياخد قيمة موجبة. دابا نعطي الدالة الأصلية، بما أن دابا يمكن نحيد القيمة المطلقة، بما تعطيني هنايا في هذا المجال ناقص بي على جوج حتى لصفر فالسينوس سالب، وبالتالي غتعطيني هنايا تكامل ناقص بي على جوج حتى لصفر ديال ناقص سين إكس فوالا دي دو إكس زائد دي دو إكس زائد زائد تكامل من صفر حتى لبي، هنا السينوس موجب وبالتالي فالقيمة المطلقة ديال سين هي سين إكس دي دو إكس فوالا. صافي دابا واضح. دابا نعطي الدالة الأصلية. واضح الدالة الأصلية ديال السين بطبيعة الحال راه باينة. دونك هنا الدالة الأصلية ديال السينوس نورمال هي سين، الدالة الأصلية ديالو هي موان كوس إذا هي موان كوس مع هذا الموان هذا غتعطيني كوس فوالا زيرو موان بي سور. إذا الدالة الأصلية ديال السين هي الكوس بليطو فوالا. الدالة الأصلية ديال السين ديال موان سين هي الكوس زائد الدالة الأصلية ديال السين فوالا. دونك غتعطيني هي موان كوسينوس بي زيرو. هاد الموان هذا
راه تخيل معايا لان الداله الاصليه ديال السين هي ناقص القوس، مع هاد الموا هادي هي القوس، والداله الاصليه ديال السين هنا هي ناقص قوس. فوالا دابا غنحسبو يعني بشكل عادي التطبيق عادي فقط نبقى نرسمو كيما هادي هنا صافي. الصوره صفر ناقص الصوره ديال بي على جوج زائد المهم الصوره ديال بي ناقص الصوره ديال صفر. اذا واضح. اذا هذه هي الطريقه يعني التطبيق ديال علاقه شرط خاصه كتكون في القيمه الموفقه. يعني ملي كتكون عندنا الداله مثلا تغير الاشاره ديالها اذا لابد من نقسمو التكامل باستعمال علاقه شرط كما شفنا هنا. صافي انه باين. إذا حتى المرة الثانية إن شاء الله في الجزء الثاني غادي نحاولوا نكملوا الدرس ونحاولوا نتعمقوا أكثر في الدرس، يعني غنزيدوا في الدرس بالإضافة للتمارين التطبيقية. ثم بعد ذلك غادي نشوفوا التمارين اللي غتطلب منا واحد المجهود، يعني خاصة التمارين ديال الكتاب المدرسي. إذا لابد ما نركزوا على التمارين ديال الكتاب المدرسي حيت راه هي الأساس، خاصة يعني التلاميذ اللي بغاو يتوجهوا مثلا فيما بعد ان شاء الله شعبة الرياضيات او يعني المدارس التحضيرية يعني خاصة بالرياضيات. اذا النصيحة هو انهم لا بد من يخدموا التمارين ديال الكتاب المدرسي، راه هي اللي غتعطيهم يعني باش يفهموا مزيان الدرس ويزيدوا يتعمقوا مزيان. وهذا الشيء اللي غادي نحاولوا نخدموا عليه ان شاء الله في هذه الاجزاء ديال الحساب التكاملي. اذا حتى الجزء الثاني ان شاء الله، ونصحوا التمارين اللي بقاو لنا هنايا التكاملات ديال التمرين اللي خدينا تمرين 5 دونك، وحاولوا تخدموهم وباش ملي نصحوا ان شاء الله تقارنوا الاجوبه ديالكم مع الاجوبه ان شاء الله اللي غنديروا هنايا. والتوفيق للجميع ان شاء الله. والسلام عليكم.